مرحبا بكم في خيمتي. شكون فينا اللي ما يحبش الكسرة؟ خفيفة بنينه طرية تقرمش. نقول لكم هذه كاطو ماشي كسره، خاصة كي تكون محضرة بالدقيق الكامل. اول شيء في صحفه حطيت الدقيق او السميد القمح الكامل الرقيق، انا استعملت 800 غرام. نحط شوية تاع الملح، حطيت مغرفه صغيرة تاع السانوج ومغرفه صغيرة من خميره الخبز، يعني vraiment صغيرة. نخلط ونحط حوالي نص كاس تاع زيت الزيتون، ونبدا نبسس مليح مليح هذاك الدقيق، ونبدا نطم فيها بالماء هكذا كما راكم تشوفوا، حتى قريب تتشكل لي عجينه طرية. ما تقصحوهاش وما تطريوهاش. نقسمها على 3 خبيزات ونحطها تريح شوية le temps اللي نبدا نسخن الطاجين تاعي، ونبدا نحل فيها بيدي بهذه الطريقة، ونحاول نعطيها شكل دائري شباب، ونحطها فوق الطاجين. قلت لكم يكون سخون من قبل، ونتقبها بالفرشيطه، نقلبها حتى تكون نشوفها تحمرت من التحت، ونزيد نخليها تطيب وتحمر مليح من الجهة الاخرى. وهاي لك النتيجة، كسره تقول عليها كاطو. ما تنساوش في الاخير تخليو commentaire يفرحني ويشجعني و abonnez.